السلام عليكم. مرحبا بكم في هذه الفيديو هذه اللي غادي نديرو ان شاء الله على لا ليسونس ديال بي اناليز ميديكال اللي كاينه في لا فاكولتي دي سيونس تكنيك ديال مراكش. الوغ بزاف ديال لي ستوديون كيسولوا على ليسونس دابا، سورتو لي ستوديون ديال ترون كومان اس 4 اللي مازال حايرين ما عارفينش شنو ليسونس اللي غادي نديرو. كيبقاو يسولوا على كل ليسونس وهذا. المهم بزاف سولوني، داكشي علاش ارتأيت باش انا ندير واحد لابتيت فيديو اللي نشرح فيها هاد ليسونس هادي، لو كونتوني بيداغوجيك ديالها، لي موديول اللي كيقراو فيها، فاش يقدروا يخدموا الناس اللي خداو هاد ليسونس، لي ماستر مثلا اللي يقدروا يديروا، وبزاف ديال الحوايج. الوغ غندوزو دابا نهضروا على لو كونتوني بيداغوجيك ديال هاد ليسونس، لي موديول اللي كيقراو فيها شنو هما. نحاولوا نهضروا على كل موديول شويه بلي ديتاي شنو كيقراو فيها بالضبط. الوغ نبداو بالبروميير سيمستر في هاد ليسونس الاي 5. هاد السيمستر غادي فيها 6 ديال لي موديول كيما كيبانوا السميت ديالهم هنايا. بروميير موديول هو تكنيك داناليز شيميك بيوشيميك. هاد الموديول هذا غادي يقراو فيه لي زاناليز شيميك او لي بيوشيميك. لي زاناليز شيميك غتقراو فيهم 3: la résonance magnétique nucléaire, spectroscopie de masse ou l'infrarouge. هاد 3 ديال لي زاناليز كيبيرميتيو لينا ولا كيعاونونا باش ايدونتيفيو دي موليكول هما مثلا انكوني بالاناليز ديال لي سبيكتر ديالهم. هادشي هذا هو اللي غادي ديرو سوا في الكور سوا في تي دي. هادشي اللي غادي تستافدوا من هاد البارتي هادي. كاينه البارتي بيوشيميك اللي غادي ديرو فيها لي تكنيك ديال الالكتروفوريز وديال الكروماتوغرافي. الالكتروفوريز غادي يتعمقوا فيها مزيان. جو بونس راه الاغلبيه راه عارفين شنو هي الالكتروفوريز والكروماتوغرافي، غيكونوا شايفينه في البيوشيمي. الوغ هادشي اللي غادي تقراو هنايا. عاد كاين لو موديول الدوزيام موديول هو لي تكنيك دو بيولوجي موليكولير ولا بيولوجي موليكولير هكا. بيولوجي موليكولير غادي يقراو فيها تو سامبلومون على لا دي ان وعلى لا ار ان وعلى لي زاسيد نيكلييك. اللي غادي تقراو في البارتي يعني تيوريك ماشي تيوريك. في الاول غادي تقراو على لا دي ان في ان فيفو، يعني في لي سيل فيفون، كيفاش كيتريبليكا، كيفاش كتوقع داك لا ترانسكريبسيون لا تراديكسيون، كاع داكشي بلي ديتاي ديال لي ديتاي، داكشي اللي ما قريتوش في الباك بلي ديتاي غادي تقراوه مزيان هنايا بلي ديتاي في البيولوجي موليكولير. ابخي غادي تشوفوا لي تكنيك ديال البيولوجي موليكولير، بحال مثلا البي اس ار اللي راه كلشي يسمع بها، بوليميريز تشين رياكشن. البي اس ار اللي كتبيرميت لينا باش نامبليفي واحد لي جين سبيسيفيك، بحال دابا راه كيخدموا بها في كورونا فيروس راكم سامعين بها. المهم هادشي غادي نديرو في لا بيولوجي موليكولير، واحد الموديول طويل شي شويه ولكن زوين. الموديول الثالث هو البيو ستاتيستيك. هذا سي غير نحيدو ديك بيو ستاتيستيك نسميو غير ستاتيستيك، حيتاش فيها غير لي ستاتيستيك. غادي تعمقوا شويه في داكشي اللي على داكشي اللي قريتو في اون اس 4. ستاتيستيك ديسكريبتيف. غادي دوزو دابا ستاتيستيك انفيرونسيال ولي تيست ستاتيستيك. صراحه ما عرفتش كيفاش غادي نوصل لكم الفكره ديال هذا الموديول هذا، حيتاش المهم حتى تشوفوا داكشي اللي كيقراو فيه. ليسونسيال سي دي ستاتيستيك شويه افونسي على داكشي اللي قريتو في اون اس 4. وراه كيخدموا به كيخدموا بلي لوجيسيال اكسل و اس بي اس اس. حتى في ليكزام راه كندوزو بي سي. دونك هذا لو troisième موديول. كاين لو quatrième سي لا جينيتيك. لا جينيتيك كلشي عارف شنو هي لا جينيتيك. غادي يقراو لا جينيتيك منديليان، داكشي ديال القوانين الاحصائيه وداك التطبيق اللي اغلبيه قرا في الباك. ولكن بلي ديتاي شي شويه وغادي ديرو حتى المهم غادي تتعمقوا فيه شي شويه. لو سانكيام موديول هو ليمينولوجي ولي تكنيك ايمينولوجيك. تقراو ليمينولوجي اون ديتاي بلي ديتاي مزيان ليمينولوجي ولي تكنيك اللي كنستعملوهم اللي كيعتمدوا على ليمينولوجي، بحال لي تكنيك ديال السيرولوجي ديال مثلا اليزا، ولا لي تكنيك ايمينوفلوريسونس، ولا بزاف ديال لي تكنيك اللي كيدخلوا فيهم مثلا دوك لي زونتيكور ولي زونتيجين اللي كنستعملوهم فيهم. هادو هما لي تكنيك ايمينولوجيك. وهاد لي تكنيك ايمينولوجيك ما كيستعملوش غير في لو دومين ديال الايمينولوجي، راه كيستعملوا بزاف ديال الحوايج، يقدروا يستعملوا حتى في لي تكنيك، حتى في لي دومين ديال اللي ماشي ميديكال ولا بعيد على الميديكال. الموديول الاخر اللي هو لا فيزيولوجي انيمال. هذا الموديول هذا غادي تقراو فيه لوميوستازي. اول حاجه هي كيفاش الجسم كيحافظ على واحد المعدل ديال كل حاجه كتكون فيه ثابته، مثلا دقه القلب، السكر، الدم، كلشي كيكون ثابت. هذه هي اللوميوستازي.
غير واحد البتيت انتروداكسيون من بعد تقراو لو سيستيم ريسبيراتوار شويه ديال لي ديتاي، لو سيستيم رينال على الكلاوي وهذا كيفاش كيخدموا اكسيتيرا. من بعد تقراو على لو سيستيم ديجيستيف ولو سيستيم كارديوفاسكولار، يعني غنقراو على لي سيستيم ديجيستيف وكارديوفاسكولار القلب وداكشي والدقات ديالو ودوك البغوي دو كور وداك التخربيق كامل. عاد في البارتي الاخرى اللي troisième partie غادي تقراو فيها على l'endocrinologie ou le système nerveux central, le système nerveux ou la neuroanatomie. L'endocrinologie داكشي ديال الهرمون وكيفاش كيخدموا اكسيتيرا. والنeuroanatomie غادي تقراو على داكشي ديال السيستم نيرفو، الدماغ ولا موين ابينيير وكاع داكشي الاناتومي ديالهم وشي شويه في لا فيزيولوجي ديالهم. الوغ هادشي بالنسبه ل S5. بالنسبه للسمستر الثانيه اللي هي 6 كاين عندنا 3 ديال لي موديول بلس بي اف او ستاج اللي تا هو كيساوي 3 ديال لي موديول، دونك 6 في التوتال. بروميير موديول هو لا بيوشيمي كلينيك جينيتيك ميديكال، هذا كامل الموديول فيه البارتي ديال البيوشيمي. بيوشيمي كلينيك كتقراو فيها لو دوزاج ديال لي بارامتر مثلا الكوليسترول السكر، المهم هادشي هذا اللي غتقراو فيها، وحتى لي مالادي ولا لي باثولوجي اللي متعلقين بهذاك الشيء. والجينيتيك ميديكال راه هي ديك الجينيتيك بحال الجينيتيك نيت هيومان، ديك الوراثه البشريه، داكشي اللي قراتو في الباك اللي قراو اللي كانوا اس في تي راه غادي يكونوا قراوها. شي شويه زايدين شويه ديال لي ديتاي صافي هادشي اللي فيها. الموضوع الاخر بارازيتولوجي هيماتولوجي. بارازيتولوجي غادي تكونوا عارفينها حيتاش ديجا شفتوا لي بارازيت في البيولوجي انيمال، هذاك الشيء غادي نفس شويه غادي يكونوا زايدين شويه ديال لي ديتاي وشويه وغادي تعرفوا بزاف ديال لي بارازيت. هادشي اللي غادي يكون مختلف. ليماتولوجي سي سكي كاع داكشي اللي متعلق بالدم و اكسيتيرا، لي باثولوجي ديال اللي متعلقين بالدم، لي كومبوزون ديالو كيفاش كندوزيو مثلا شي حاجه، بزاف ديال الحوايج، لا كواغيلاسيون تخطو ديال الدم. المهم غادي تقراو على الدم مزيان. ليماتولوجي لو موديول لو troisième موديول هو البكتيريو ميكو فيرولوجي اجون اونتي ميكروبيان. هذا فيه بعد لي بارتي فيه البكتيريولوجي غادي تشوفوا لي بكتيري كيفاش انا ايدونتيفيو لي بكتيري وكنعزلوهم داكشي كامل، يعني واحد السيد مثلا مريض بشي حاجه ما عرفتش البكتيري كيفاش كنعزلو ديك البكتيري وكايدونتيفيوها كنعرفوها بالضبط شنو هي. لا ميكولوجي حتى هي نفس الحاجه ولكن بالنسبه لي شامبينيون. فيرولوجي غادي تشوفوا لي فيروس ماشي بلي ديتاي بزاف ولكن غتشوفوا ليسونسيال فيهم. والبارتي 3 هي لي زاجون اونتي ميكروبيان، يعني لي زاجون اللي كيديترويو لي ميكروب سواء لي بكتيري لي ميكو لي شامبينيون ولا لي فيروس ولا المهم بقينا غير نحبسو غير في لي بكتيري ولي ميكولوجي حيتاش لي فيروس عاوتاني بوحدهم. دونك لي زاجون سوا لي زاجون فيزيك ولا شيمي ثيرابوتيك بحال لي زانتيبيوتيك تكونوا سامعين بهم، ولا لي زاجون شيميك بحال لو جافيل اكسيتيرا، كاع هادو كيكونوا سون دي زاجون اونتي ميكروبيان. صافي هنا غادي تساليو لي موديول، غادي ندوزو لو ستاج ولا بي اف او هو واحد البروجي دو فان ديتود اللي كديروه وكتختار واحد لو سوجي ولا كيتفرض عليكم على حساب نتوما واش البلاصه غديروا فيها ستاج بروبوزاو عليكم بزاف ديال لي سوجي اختاريتو ولا كان عندهم غير سيجي واحد ولا سا ديبون. وكتخدموا على داك السوجي كتقادوا واحد الرابور في الاخر كيكون فيه واحد لابارتي اللي هي براتيك واحد لابارتي بيبليوغرافيك اللي كتديروا عليها لا ريشيرش في لي زارتيكل سيانتيفيك اللي تبيبليو شحال هذا وفي بزاف ديال البلايص كتجمعوا دوك لي زانفورماسيون كتريديجيهم بالطريقه ديالكم. ولا بارتي براتيك حتى هي كتخدموها على حساب داكشي اللي درتو في ستاج، دوك لي ريزولطا اللي لقيتو في ستاج ديك الخدمه اللي درتو هي اللي كتحطوها في البارتي براتيك وفي الاخر كتقادو ان رابور اللي كديبوزيوه ومنه من هذاك الرابور كيكون شويه كبير ولكن ما المينيموم الماكسيموم هو 30 باج ما كيوصلش 30 باج. كتقادو واحد البريزونطاسيون هي اللي كدوزو في السوتونس بريزونطاسيون باوربوينت كتكون بريزومي شي شويه وما فيهاش بزاف ديال لي ديتاي بحال الرابور، هي اللي باش كدوزو السوتونس ولا نوت ديالو كتحسب 3 ديال لي موديول وصافي نتوما ساليتو ليسونس. الوغ دابا ها تاخديتي هاد ليسونس هادي شنو اللي تقدر انك دير بهاد ليسونس هادي. الوغ كاين لي زوبورتونيتي ولا البلايص اللي يقدروا يخدموا فيهم سوا لو ميليو اوسبيتاليي في السبيطارات، لي لابوغاتوار ديال لي زاناليز ميديكال
بوبليك ولا بريفي يعني بجوج بيهم، ولكن بوبليك صراحة متأكدش ولكن هادشي دايرين في السيت. المهم لي لابوغاتوار ديال لي زاناليز هادو سي راه باينة حيتاش السمية ليسونس راه هادشي اللي سميتها. تقدروا تخدموا حتى في لي زاندستري فارماسيوتيك الشركات ديال الأدوية وهداكشي حتى هما كيحتاجوا دي تكنيسيان في هاد لو دومين هذا، ولا لي لابوغاتوار ديال ريشيرش حيت كاين لي لابوغاتوار ديال ريشيرش حتى هما اللي يقدروا يحتاجوا دي تكنيسيان ولا تقدروا تخدموا معاهم. المهم دابا ندوزو لي ماستر اللي تقدر تدفع عليهم بهاد ليسونس. الوغ بزاف كيقول لكم مثلا راه هاد ليسونس هادي راه ما فيهاش لي ماستر بزاف، علاش داكشي علاش ما كيديروهاش. ولكن لا راه هو بصح لي ماستر اللي فيها ماشي اللي متعلقين بلا سونتي في المغرب ماشي قد مثلا لي ماستر ديال لونفيرونمون ولا ديال الكاليتي ولا يعني مثلا هادوك لي دومين فيهم لي ماستر كتار مقارنة مع لو سونتي. ولكن حتى السونتي راه كاين دي ماستر اللي زوينين وتا هما راه كاينين ماشي قلال كاع ما كاينينش راه كاينين نيت. وحطيت لكم هنا دي زيكزامبل بحال نوغوسيونس ديال مراكش، بيو انجينيوري ديال ستات، كاين بيولوجي سونتي ديال كازا، كاين بيولوجي بيوتكنولوجي ميديكال ديال لا فاكولتي دو ميديسين ديال الرباط. كاين بزاف ديال لي ماستر لي فريمون دي ماستر لي زوينين. هادو غير شي وحدين وكاين دوطخ. اون بليس دو سا راه ماشي غير كتشد ليسونس في اناليز ميديكال صافي راه كتحصرف في لي ماستر ديال الميديكال. راه تقدر تدفع حتى لدوطخ ماستر اللي ماشي متعلقين بالميديكال. تقدر تكون شي حاجه فيجيتال شي حاجه ديال لاغرو اليمونتير. لو بروبليم فين كيكون غير في لي موديول اللي كيدوزو كيكون واحد الفرق بالنسبه لي كونكور ماشي بحال ماشي نفس الكونكور نفس لي موديول غادي دوز في الكونكور ديال شي ماستر السونتي ماشي هو ديال لونفيرونمون ماشي هو ديال الكاليتي ماشي هو ديال لاغرو يعني كيكون واحد الفرق. ولكن راه جينيرالمون اللي جايب دي بون نوت عنده واحد في ليسونس ديالو راه يقدر يدوز لي ماستر كاملين اللي متعلقين بالبيولوجي بيان سور. يمكن كاع يكونوا دوطخ ماستر بحال لي ماستر يقدر يكونوا شي ماستر ديال الشيمي اللي كيقبلوا بيولوجي وكاينين ولكن قلال بزاف. وحتى لا شونس باش تقبل انها ماشي بحال ما كتكون قليله مقارنه مع انه كيكونوا بزاف ديال صحاب الشيمي. المهم هادشي اللي كاين. كنتمنى ان هاد لا فيديو هادي تكون استفدتوا منها شي حاجه وتكون الافاده عمت. المهم si vous avez des questions تقدروا تخليهم في les commentaires. merci.